شنو الاسم ديالك؟ سعيد ثابت اخويا. سعيد ثابت. سعيد ثابت، كي جاكم اليوم هاد الخرجه ديال اللي نظمتها لكم الجمعيه؟ زوين اخويا، كلشي بخير والايام زوينة وكتبان كلشي زوين، الصحافة كلها زوينة الثياب، ولكن اخويا السك الصب عليه. الشتا كتصب. اذا سعيد، كي جاتك الخرجه؟ شنو اللي عجبك فيها بزاف؟ الالعاب وخاص واعرة وكلشي واعر، خاصكم طيحونا في التوزيع تفرج في راسي. سعيد. شنو بغيتي تقول للمؤطرين ديالك اللي جابوك اليوم هنا؟ زوينين، قدموا لهم ضعيفين وقدموا لهم اي حاجة خويا قدموها لهم. اذا شكرا سعيد. واستاذه مريم تاهي زوينة مع راسها وكنت عليها. تحية للاستاذه مريم المؤطره ديالو، تبارك الله على الاستاذة مريم. وتبارك الله على الاستاذة نادين، استاذتي الله يخليها ليا هي ومريم وراسها واساتذتي كلهم الله يخليهم. اذا سعيد، تحاول تشكر جميع المؤطرين ديالك؟ كلهم نشكرهم. سعيد، شنو لابس التوني ديال الوداد؟ انت ودادي ولا رجاوي؟ هي الاولى. صراحة سعيد نص سعيد باش يحاول يرضي جميع الخواطر، عنده لابس التوني ديال الوداد والتوني ديال الرجاء، هذه كتسمى المساواة بين الوداد والرجاء. شكرا سعيد، شكرا. وانا ما عارفش يا سيدي، انا ما عارفش اخويا، راكم صحابي وبحال خوتي واساتذة عياتكم الكاميرا الله يعمرها.